السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناه اميره. نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم واحد العصير كيجي منعش وكيجي بارد وكيجي رائع بجوج مكونات. والثالث هو المركز ديال الحامض اللي حطيته معكم في القناه البنات. هذا المركز كناخذ منه كاس كيدير ليا ايطرو. ان شاء الله الا بغيتوا هذا المركز ديال الحامض راه عندي في القناه، دخلوا للقناه ديال اميره وغادي تلقاو كيفاش تصاوبوا هذا المركز باش تبقاو طحنوا به العصير في رمضان ان شاء الله. هنا عندي 250 غرام ديال الفريز، عندي هنا واحد 3 ديال البنانات، هنا غادي عندي ايطرو ديال المركز ديال الحامض. هنا هو راه الحامض مصايب، ما كنزيد لا سكر لا حتى شي حاجه. هذا المركز كيكون مصاوب، غير كنجبد من المجمد وكنزيد عليه ايطرو ديال الماء وكنطحن. بغيتوا ديروا جوج ايطرو كديروا جوج كيسان ديال هذا المركز وكتزيدوا عليه جوج ايطرو ديال الماء. هذا هو باش كنطحن العصير. انا ما كنطحنوش بالحليب ولا بالماء، كنطحنوا بهذا المركز. بسم الله غندوز معكم باش نحضر معكم هذا العصير البنات. راه كيجي منعش وبارد. بسم الله. وقت الفريز طري كيجي رائع مع الحامض البنات، كيجي بارد وكيجي واحد المذاق فيه رائع. نتمنىكم ان شاء الله تجربوا هذا العصير. كنقطع كل شيء كاس ديال العصير. انا غادي نضيف البنانات حتى هو معايا. بدون سكر البنات، لان قلت لكم المركز فيه كلشي. كتبقاي انت غير كتضيفي غير الماء لذاك الكاس ديال المركز، كتضيفي ليه غير الايطرو ديال الماء. ها هو العصير موجود عندك. حتى هكا الا بغيتي تشربوه البنات راه بحال هكا بارد في الصيف كنشربوه بحال هكا بلا من دون ما عندنا حتى شي فاكهه باش نطحنوه، كنشربوه بحال هكا. بسم الله. غادي نطحن عاد باش نكمل هذا العصير اللي بقى. ها هو البنات طحنت العصير. دابا غادي نضيف ليه هذا العصير اللي بقى. كيجي خاتر ورائع البنات. كيفاش كيجي المذاق ديال الحامض كيجي فيه لذيذ. غادي نفرغو في هذا الكاس. هذا هو الكاس ديال العصير، هذا هو العصير ديالنا البنات. كيجي خاتر. كيفاش كيجي البنات العصير خاتر ورائع مع الحامض. الريحه ديالو منعشه وكيكون بارد البنات، بارد كيبرد العطش، كيجي لذيذ وزوين ورائع. ونتمنىكم ان شاء الله تجربوه البنات، راه كيجي زوين. هبط لكم الكاميرا مازال تشوفوا. هذا هو العصير البنات، كيجي منعش وكيجي بارد وكيجي رائع. نتمنىكم ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا في التعاليق. وما تنساوش ديروا جيم وتشاركوا في القناه وبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء في الفيسبوك والواتساب. وبسلامه عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى.